السلام عليكم. ومرحبا بكم في هذا الدرس الرابع من بعد أنا في دورة ال HTML و CSS المبتدئين. فمن بعد ما شفنا في الجزء السابق كيفاش نزيدو لي بوطون لي فورم لي زينبوت اللي زدناهم اللي هما دو تيب تكست و ايميل، وشفنا تشيك بوكس، شفنا السيلكت بوكس. فدابا غادي نشوفو دوطخ تيب. فأول تيب غادي نشوفو اللي هو تيب نمبر. فعندنا input دو تيب اللي هو number، اللي هو number. فهو هذا. فمثلا هنايا بغينا اليوتيليزاتور يدخل التليفون ديالو، فغادي ندير مثلا تال، غادي ندير هنايا number. فإلا جيت مثلا لهنايا درت actualiser فغادي يعطيني ها هو. فهنايا هذا number. فهنايا ممكن أنني ندخل فقط لي نيميرو. فإلا كليكيت على شي حروف ما غيدخل والو. ها انت كتشوف دابا ما كيدخل حتى حاجه. يعني الا كليكيت على لي نيميرو كيدخلهم. فهاد لو تيب نمبر هذا فممكن انك تزيد به فقط لي نيميرو من غير لي نيميرو ما يمكنلكش. فغادي نزيد هنايا واحد طاق اخرى بي ار. فهاد بي ار هادي كتمكنني من انني نرجع للسطر، حيت لي الشون ديالنا بقاو ماشيين واحد حدا واحد. فباش نزيد للسطر باش نهبط للسطر فكاين واحد لو تيب اخر اللي هو تيب تايم. فتيب تايم مثلا ندخلو اور. مثلا تيب تايم كيعطيني امكانيه انني ندخل الساعه. في درت انبوت عطيتها التيب اللي هو تايم. فإلا جيت دابا اكتواليزيت هنايا فإلا درت اكتواليزي فهي عطاني هنايا اور. وهنايا عندي لو تيب، عندي هنايا التايم يعني التوقيت. فممكن انني نسلكسيوني الساعة ونسلكسيوني مثلا الدقائق. فعندنا واحد تيب اخر اللي هو تيب مثلا اللي هو دات، اللي يمكنني من انني ندخل لا دات. فكندير input ونعطيها تيب اللي هو date. فإلا enregistrيت فنزيد هنايا بار. فإلا جيت لهنايا ودرت actualiser فهو عطاني هنايا لا دات. فإلا كليكيت هنايا فغادي يعطيني هاد دات بيكر. فإلا كنتي سبق لك سمعتي بها فهادي دات بيكر كتعطيني لي دات. فعندي هنايا ماي جوان ولا نرجع. كنكليكي هنايا على النهار اللي بغيت مثلا جودي فوندرودي سامدي لندي. فكنكليكي على 22 فهو عطاني 22/5/2018. فهذا لو تيب اللي هو دات. فعندي واحد لو تيب اخر اللي هو لو تيب فيشي اللي كيمكنني من انني نسيليكسيوني شي فيشي. فمثلا هنايا بغينا لوتيليزاتور يدخلنا ليماج ديالو. فغادي ندير ايماج، غادي نهبط هنا، غادي ندير input ونعطيها واحد تيب اللي هي اللي سميتو تيب فايل. فهنايا في لو تيب فايل ففايل كتعطيني الامكانيه انني نتيليشارجي فيشي. فإلا جيت لهنايا ها هو غادي نلقى هنايا ايماج شوازير ان فيشي. فإلا كليكيت عليها فغادي تعطيني هاد لي زيماج هادو اللي كاين هنايا. مثلا نختار هاد فورد هادي فهو دابا لا فالور ديال الفيشي ديالي ولات هي هاديك ليماج. شفتها مشات نعاودو نسلكسيونيو هادي فهي هادي هي. فعندي تيب اخر من بعد دات من بعد فايل. فغادي نشوفو واحد الراديو بوطون. فشنو الراديو بوطون؟ كتعطيني انني نختار ما بين مثلا جوج ديال. فغالبا كتلقاها في لو سكس نتاع بنادم، واش نتاع هداك اليوتيليزاتور واش اوم ولا فام. فمثلا غادي نديرو هنايا input، نديرو input هنايا غادي نعطيوها التيب اللي هو راديو، اللي هو راديو بوطون. فعندي راديو. فعندي هنايا مثلا غادي نعطيها اوم. غادي نعاود نزيد واحد الانبوت اخرى حتى هي دو تيب راديو.
وغادي نعطيها هنايا فام، يعني فام. اليوتيليزاتور كيختار واش ام ولا فام. إذا درت هنايا ام فام، فهنايا خصني نعطيهم في السمية، فالسمية نعطيهم سكس، نعطيهم هنايا سكس. فإلا جيت درت اكتواليزيت فهو عطاني هنايا فهنا ماشي ام فام، هنايا مكانش خصني ندير ام فام، خصني ندير سكس هكدا، وحتى هنايا نزيد حيت درت داك سكس هتجي شوية في شكل. فهنايا سكس يعني الجنس، الجنس يعني لو تيب، واش ذكر ولا انثى. فهنايا حنا سكس، فمثلا ام ولا فام، فكنسيليكسيوني واحد فيهم مثلا ام ولا فام. فهذا هو الدور هنا باش كنعطي، ملي كنعطيهم نفس السمية كيمكنني بانني نسيليكسيوني واحد، فإلا ما عطيتهمش نفس السمية ما غادي نسيليكسيونيهم بجوج بيهم. فهادو دوطخ تيب اللي شفنا في هذا الجزء هذا. فغادي نتوقف هنايا، ولا ربما غادي نزيد قبل ما نتوقف نزيد غير واحد الحاجة وحدة ونتوقف، واللي هي هادشي كامل دابا اللي زدنا هنايا، فخصو هاد لي شون اللي زدنا فخصهم يكونوا في واحد الفورم. فباش كنزيد الفورم فعندي تاغ فورم. فورم هي اللي كتمكنني من انني نصيفط هاد الفورمولير هادي مثلا للسيرفور باش اونروجيستري مثلا مني غادي نشوفو في البي اش بي في البيجينرز، يعني في المبتدئين غادي نشوفو كيفاش نديرو هادشي. فكنعطيه مثلا الاكسيون اللي هي لاباج اللي بغيت يمشيو لها هاد لي فالور هادو، فمثلا باج اد بوان بي اش بي مثلا. وهنايا كنعطيه الميثود، فباش نريكوبيري مثلا هاد لي فالور فعندي الميثود بوست، وكاين الميثود جيت. الميثود جيت كتمكنني انني نريكوبيري لي فالور اللي كاينين هنايا في اليو ار ال. ميثود بوست كتمكنني انني نصيفط نرسل دي دوني لا باز دو دوني. فدابا هنايا في الفورمولير فكيبقى غير البوطون ديالي اللي هو هنايا، خصني نعطيه واحد التيب اللي شنو هو سبميت. ملي كنعطيه التيب سبميت يعني كتاكزيكوتي هادشي اللي كاين في الفورم، يعني كتصيفط هادشي اللي كاين في الفورم. فدابا الا جيت لهنا اكتواليزيت وجيت كليكيت على البوطون ديالي اللي هو كليك، فهو صيفطني لاد بوان بي اش بي. فالفيشي ما كاينش اد بوان بي اش بي، فهنا درنا غير تيست، فهو صيفطني الفيشي يعني الفورم راه مشات. فغادي نتوقف هنايا وغادي نشوفو في الجزء القادم ان شاء الله. فهاد الجزء شفنا كيفاش زدنا الفورمولير ديالنا، شفنا لي تيب اخرين ديال الانبوت اللي هما النمبر، اللي هما التايم، اللي هما الدات، اللي هما الفايل، الراديو بوطون. فنتلاقاو في الجزء القادم ان شاء الله باش نشوفو دوطخ تيب. وما تنساش جيم وبارطاجي واشترك في القناة ديالنا باش توصل دائما بالجديد. ونشوفو في الجزء القادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.